البلاغ راه ما تقالش على اللي كيدوي في قناة في مواقع التواصل الاجتماعي، فرق. فرق. في البلاغ ما تقالش قناة، في مواقع التواصل الاجتماعي. شكون واضح؟ راه الفرق، ال message راه واضح. وقلت لنفرض لو ان الالترا الونرز مثلا قالوا لي عناوني انا رضوان ان خرجتك ايها اللاعب المشاكس انه ماشي في محلها وفي هذا، غادي نغير، لان لا تتماشى مع مصلحة الفريق. ولكن انا تنقول واحد الكلام بقلب صافي وبنيه صادقة، تنقولوا من اجل مصلحة فريقي. شحال من مرة ملي راه يعطيني شي واحد قلت شي كلمة كذوب، راه غير هو تيقول لك قاصح احسن من الكذاب. وملي كدوي direct وما تيعرفوني، كاينه ما كايناش ما كايناش. اذا لا داعي، لانه بحال هاد انا تنشوف البلاغ ديالهم ديال جمعية القدامى على راسي وعيني، اقسم بالله ما نطعن فيه ولا نقول عادي. بحال تلاقى معايا بن عبيشه وصبني، وراه بن عبيشه لعب معايا ويدوي معايا كنحضر فيه راسي كواري بصح نحترمو. يدوي معايا مجيد راه كان مؤطر ديالنا سحيته، ويدوي معايا مجاهد راه ترينا بينا في les espoirs وعطى الوداد اللي ما عطيناش حتى الربع ديالو حنا. مثلا صابر لعب العربي حرض عيب مثلا، هذوك تشوف راك اقسم بالله تنبوس لي يدو كنحترمو بحال بواتنا. ولكن غير ديك التبرئه كنتبرئوا من اي، لا حنا راه كنا ولاد الوداد، راه ممكن انا عندي راي ديالي مخالف لك. اذا علاش غتبغي تفرض عليا مثلا انا نمشي معاك في التوجه وما مشيتش معاك؟ دوي بما ان حنا جمعية قدماء اللاعبين كنقولوا حنا غاديين في التوجه، راه حنا مثلا عبد ربي الا دويت مثلا قلت شي حاجة، راه الا رجعنا للحق والواقع وبغينا نناقشوا الامور راه كلام على صواب والدليل راه معروف. اذا لا داعي. هنا السي ابراهيم الودادي، السي العلالي، علاش ما هضرتوش على هذا الشيء قبل ما توقع الكارثة؟ شنو كاين؟ 5 سنين وانا تنهضر، 5 سنين ولا 6 سنين وانا تنهضر على هذا الشيء قبل، واللي يجي يكذبني. نعطيك exemple ديال اللعاب يجي مثلا سحيته ولا بن عبيشه ويقول لي ويرفضني ولا يضربني كاع ولا شي حاجة، غنحترمو، راه كبر مني ولعب قبل مني، صنع التاريخ قبل ما ندخل انا للوداد. فليلا كنت انا هنا فين تعاتبني تبرأ مني، يقول علاش ما احترمش واحد قد با ولا واحد محترم خوه كبر منه ولعب قبل منه ما احترم. هذه انا اعتبرها قلة الحياة في المجال الرياضي هي هذه. اما شي حاجة راي كل واحد اللي عنده رايه، ولكن بما اننا حنا مع هذا الطرح، ولهذا ارجو من بقية اللاعبين كذا خروج ديالهم الاعلامي ان يكونوا اكثر ليونه وان يصطفوا معنا في صف واحد، الا وهو مصلحة الوداد، رغم اننا كلنا ان نصطف في مصلحة الوداد الا بصيغ مختلفة بالطرق. كاين اللي غادي توصلوا للتوافق. فاجئ عليه ولا نفرج عليه مثلا، ملي كنت كنقولها شحال من مرة كنت كننتقدو، عمرني خدمت 9 سنين هو في الوداد، ديال كيبقاو لا راه غيدوي باش تخدم. راه كل واحد لعب في الوداد عنده الحق يخدم في الوداد، ماشي انت غادي دير commentaire تسبو ولا شي حاجة وتقول له ان انت ما تستحقش. راه ربما راه ربما الحكمة غتوجدها في هذاك الانسان انت اللي ما كنتيش متوقعها فيه. هو باغي يخدم. مثلا نعطيك انا مثال، مثلا انا يتهز التليفون من عند صابر، سير والله يرضي عليك ما محتاجينش الطريقة بدلها لانه الفريق محتاج كذا وكذا. مزيانه مزيان. غنلوح بلاغ شنو ركبت على الموجه مصلحة الوداد. لو انا الوداد عطاتهم، ولكن كل واحد كيلقى على قد فعله. الوداد غتبقى ديما الوداد، الوداد ذاك الفريق الشامخ، ذاك الفريق اللي عنده واحد الجمهور كبير اللي ما يمكن حتى شي واحد يتزايد عليه. الناس كدوي لا الدراوي شوية الهوني، الهوني قال لهم البنزرتي انا غادي يبقى الهوني غادي يبقى، واللي غادي يصيفط هو احناش، يعني افضل الهوني على احناش. صافي سالينا، حنا كنعطيوكم اللي كاين اخويا. الوداد وعندهم حب الوداد غيخدموا باخلاص الوداد، حيت ملي كتخدم مثلا كتجيب مثلا مؤطر يقدر يخدم من نص العام كيصيفطوه في حالاته، كيجي واحد اخر، فين هي الاستمرارية؟ انا متفق معك. ملي كيجي اسمعني، ملي كيجي مثلا مؤطر ويخدم العام كامل، سير تنعيطوا لك. ملي كيسالي العام سير تنعيطوا لك. اش كيديروا؟ كاين اللي كيبدا يعيط، كاين اللي كيوصي واحد اللي بدا يطلب عليه كيدير ليه حيت انا ما خدمة ما كنتش انا متفق معاك في الاراء وما متفقش معاك في بزاف الحوايج، ماشي يعني انا راه كنكرهك ولا انني ما باغيكش ولا اني ضدك، انا ما ضد حتى واحد. انا كندوي انا دائما ضد التسيير العشوائي، اللعابه ما تنهضرش عليه سابقا، دبروا ريوسهم، اللي بغى يدوي، اللي شاف راسو كيدوي في المرحلة اللي خصو يدوي فيها ما كيدويش فيها، ولا في المرحلة اللي كدير بنادم كيطلع على الموجه ولا كنبداو نديرو شي حوايج. انا مبغيناش ندخلوا في هاد الصراعات، حيت الا جينا ندويو راه غندويو في شي امور اللي ربما ما غتعجبش بنادم، وبنادم ما غتعجبوش. علاش ما غتعجبوش؟ غادي نقول لبنادم. مثلا فين كنتي في الوقيته اللي كذا وكذا، ما كيتسمعش لك حس، كنتي مثلا ساكت، جات واحد المرحلة عاد دويتي، عاد بنتي ركبتي على الموجه بغيتي دير. شوف حنا ما ندخلوش في التصريحات. جمعية قدماء اللاعبين فيها واحد الناس، حيت نقدر حتى مثلا نقول لعبتي في الوداد، ولكن هذوك لعبوا في الوداد، c'est-à-dire صوتهم كيغلب صوتك، فبالتالي هما تيدويو على جمعية ديال الوداد الرياضي. انت بما انك ما كاينش معاهم، ما نضمش معاهم، انت بشكل تلقائي فراه انت من جمعية قدماء اللاعب، ولكن تقدر تكون ذاك الابن العاق اللي مثلا ما كيمشيش مع ديك التماشيات وعنده ما تيمشيش في ديك الطريق، عنده توجه ديالو بوحدو، عنده الصراحه، ويقدر هما ناس نقولوا مثلا وصلوا لواحد l'âge تيبغوش المشاكل، تيقول لك ودي انتقاد لا كان بطريقة اخرى حنا بكذا، شغلكم يحترم على الراس والعين، فهمتيني. ولكن عا نمسوش. مثلا انا شفت الخرجه ديال او البلاغ ديال قدماء اللاعبين يسري على الجميع، انا براسي نحترم قرار. علاش؟ راه في ناس كبر مني، راه الا ذكرنا فيه بن عبيشه وذكرنا فيه مثلا العربي حردان وذكرنا فيه مجاهد حبس فراني، واخا نكون انا على صح غنقول ما غنقدرش نتبجح ونبدا نترطى، لا، حيت هذوك الناس كبر منك وناس قالوا هذاك الشيء ربما توجهوا عارفين هما، ولكن انا ما يمكنش غنقول شي كلام ضدهم باش لا، اللي ملك في افتقار، رغم انه يقدروا يقولوا هما في البلاغ ديالهم يقدروا يمسوك مثلا، يمسوا مثلا شي شخص قال شي حاجة حنا راه متبرئين من، ما كنتبرئوش من بعضياتنا، حنا راه ولاد الوداد كاملين، راه كلشي ولاد الوداد، وانتم لعبتوا في الوداد قبل منا على راسنا، وكنتوا واحد الوقيته كنتوا مثال ديالنا وكنتوا قدوة ديالنا، كنحترموكم وانتم بطبيعة الحال راهم لعبوا قبل منا، حبونا في ديك الوداد، وهما لعبوا تا هما لعبوا في واحد الوقت تا هما ما كان لا فلوس لا والو، واحد مخلي اللمسة ديالو. ما انا غادي نجبد لك مثلا جاهد، ونجبد لك صابر والعربي حردان، ونجبد لك بن عبيشه، ونجبد لك فاضل، ونجبد لك، اسمح لي راه انا قليل الاصل الا بديت غنطعن في هاد الناس، فهو لو تكون لاعب معاه كاع ويضربك خصك تحضر راسك، راه بحال باك بحال خوك الكبير. اذا هذا message لهذوك الاخوان ديالنا الكبار والاباء ديالنا الا بغينا نقولهم، ولكن في نفس الوقت يجب بعض المرات المراعاة للمصلحة العامة وليست المصلحة، حيت دابا هادشي كيخلق تفرقة. مثلا غادي يجي يقول لك حنا مثلا نتبرأ من مثلا من الخرجه ديال اي حق يعطيك باش انت تتبرأ. انا غنقول لك انا اتبرأ منك، وحنا نولينا في الصراط، الصراط اللي ما بغيناش، حنا تنقولوا يعني بالعربية تاع الوداد ما غديرش الصينية بلا ما تسنى، ما غدير الصينية. يعني جاي الناس اللي تيقول لك واش الوداد خاصها شي حاجة حقيقية. اما بخصوص واحد اللي عندي مصدر ديالي موثوق، لان ولد الوداد، انه بعض الناس كتلقاو اشاعات الدراوي هرب، الدراوي راه فرحان وقال لك كله فخر بانه كيلعب الوداد، الوداد الرياضي، وداد الامة، وراه مع الفرقة وغيبقى وكيتمنى انه يزيد مع الفرقة. وكاينين اللعابه دابا يخطبون ود الفريق لانه عارفين الميركاتو قرب، وكاين بزاف ديال اللعابه مستوى عالي، اقسم بالله العلي العظيم كاينين لعابه في عدد من الدوريات العربية باغيين يجيو يلعبوا في الوداد. فبالتالي الوداد راه اي واحد كيلعب فيها راه يحصل له الشارة، بالعكس راه ما كيهربوش من الوداد، الوداد كاينه الفلوس، كاين التعطير، كاين كلشي.